وفي الأرض قطع متجاورات، ولم يقل وفيها، مع أن الأمر يعود إلى ما ذكر في الآية الأولى من أن الحديث عن الأرض من باب التأكيد. وفي الأرض قطع متجاورات، قطع يجاور بعضها بعضا من الأراضي، هذه أرض بجنب أرض، أرض صالحة للزراعة وأرض لا تصلح للزراعة، واختلفت ألوانها وأشكالها، ومع ذلك فسبحان مدبر الأمور. فقال هنا وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب، أي وفي الأرض جنات أي بساتين من أعناب، وزرع أيضا مع الأعناب زرع، وزرع مختلف ألوانه، زرع قد اختلفت ألوانه، وهذا يدل على اختلاف أنواع الحبوب. وزرع ونخيل صنوان، والصنوان هو النخل الذي يخرج من صلبه نخل آخر كما هو مشاهد. ونخيل صنوان لما؟ لأن الصنوان هو المثيل، ولذا ثبت قوله صلى الله عليه وآله وسلم إن عم الرجل صنو أبيه، أي مثل أبيه، سبحان الله. ونخيل صنوان وغير صنوان، أي هنا ذكر ذلك من باب التأكيد، من أن النخيل منها ما هو صنوان ومنها ما هو غير صنوان، يسقى بماء واحد، أي كل ما مضى من أعناب ومن زروع ومن حبوب ومن نخيل يسقى بماء واحد، سواء كان هذا الماء أخرج من بئر أو من نهر أو من مطر، سبحان الله، يسقى بماء واحد. ومع ذلك ونفضل بعضها على بعض في الأكل، أي فيما يؤكل، سبحان الله. الأرض واحدة ومع ذلك الثمار اختلفت، والحبوب اختلفت، والنخيل اختلفت، والماء واحد والأرض واحدة. وتأمل سبحان الله. وأضرب لكم مثلا ما يسمى بالفلفل، تجد أنه يسقى بماء واحد من أرض واحدة، هذا كبير وهذا صغير، هذا حار وهذا أشد حرارة وهذا بارد، سبحان الله. كل ذلك دلائل على عظمة الله. ومر معنا ذكر ما يتعلق بذلك أكثر في قوله تعالى وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا. قال هنا يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل، سبحان الله. ربما الشجرة الواحدة تأخذ منها ثمرة، وإذا بالثمرة التي تقرب منها في نفس الشجرة وفي نفس الغصن إذا بها تختلف من حيث الطعم ومن حيث اللون. كل هذا يدل على أن مدبر هذه الأشياء هو الله عز وجل الذي يستحق العبودية. ونفضل بعضها على بعض في الأكل، ولذا قال إن في ذلك أي فيما مضى لآيات دلائل وعبر، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. من يمعن العقل فيتعقل ويعلم أن من فعل ذلك إنما هو الله الذي يستحق العبودية وحده عز وجل.